نفسي عزيزه، ما تلقانيش خاشي راسي في شي حاجة الطرف الاخر ما باغينيش فيها. نشمك ما حملانيش، ما ندورش قدامك، ما نفرضش راسي عليك، ما نتدخلش فيك، ما نحملش شي واحد يكون ما باغينيش وانا مخشيه راسي فيه، وخصني مبرر من الطرف الاخر باش فعلا نقتنع باني انا واحد الشخص اللي مرغوب فيا، محبب فيا. ذلك ما تلقانيش دايرة بك، ما ندخلكش في حياتك، عمل في حياتك اللي بغيتي. نفسي عزيزه والكرامة ديالي فوق الجميع. ما نرضاش نكون في شي موضع ما عطينيش فيه قيمة، ما نرضاش نكون مع شي شخص اللي كيشوف راسو عليا، كيحسب راسو بانه ما نعرف شكون هو. ما نرضاش نحط راسي في شي موقف اللي كيخليني صغيرة قدام عيني وصغيره قدام الناس. داكشي علاش كتجبر الدائرة ديال الناس اللي في حياتك هي ماشي هي الصغر، واي بلاصة ما تحسوش.